السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الأصدقاء، متابعيني، محبيني، أينما كنتم، تحياتي لكم. تعال سريع، تعال تعال يمي. عندنا اليوم عروض. عندي عروض اليوم حلوة. المن؟ للحبابات. جنط تجنن، شوف راويها راويها، ابكي وياها وتريد تطق لها صورة وتودي لي اياها واحجز لي اياها. توصيل موجود عندي، محافظة الديوانية وكافة المحافظات. سعرها بيا السرمد. سويها، راويها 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 الموديلات الحلوة، راويها، لان سوينا عروض المن؟ للحذاء. خلصت الحذاء، هلا مولاي، خلصت الجنطة. بيش راح اسوي لك اياها سرمد؟ لاني هم وياها. وعندنا بعدهم راح نعرض. عندي هواية، لا تدير بال. بالنسبة للعروض موجودة. بيش؟ بيش؟ 5 بس. بلاش والله. والله ببلاش، 5 بس، عرفت؟ يعني هسه. 3 اليوم، 3، 3، 4، خميس، هذن 3 أيام للجنط بيكم خير. أعزائي الأصدقاء المتابع، عنواني لا تنسوا، ديوانية، خلف محكمة الديوانية، مجاور جامع الرسول. أعزائي.